كنا معرضين للإصابة باحتقان الحلق خاصة في فصل الشتاء جراء عدوى بكتيرية أو نزلة برد، فنشعر بالانزعاج. أتى الدي إكس إن بحل طبيعي، الزهمنت. زهمنت حلوى النعناع يعطر الفم ويخلصك من مشاكل الحلق، التهابات الحنجرة، الجيوب الأنفية، رائحة الفم الكريهة. فبتناولك حبة واحدة منها سوف تتخلص من الألم وتشعر بالانتعاش. زهمنت هو تركيبة رائعة من خلاصة الجانوديرما، يلطف الحنجرة، ينفع لمشاكل احتقان الحلق، السعال، البلغم، وطبعا الاستمرارية عليه يفيد في تحسين الصحة العامة. جربه، فطعمها رائع.